الذي لا يفرق بين الشيوخ والأطفال ولا بين المواطن العادي، وأطلب من الجميع الوقوف لقراءة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الدورة تاع يوليوز، والسبب كان هو انتظار النتائج بما يخص الاحتياط الاستراتيجي. كان خصنا لابد واحد الرسالة كما كانت شفوية ولا كتابية على الملف تاع الاحتياط الاستراتيجي، ولهذا اجلنا حتى الأواخر شهر يوليوز. قانون كان تصدر أوائل شهر يوليو، لأن هذا هو السبب نتاع التأجيل نتاع هذه الدورة. كذلك بين الدورتين عرفت مدينة بركان وحدات مهمة وتاريخية. بين الدورتين كان واحد العدد اللي تشغل جميع الساكنة تاع الإقليم والمواطنين المغاربة الغيورين، وهي بما يخص تفويض عقار احتياط استراتيجي، واللي من خلاله كان على حساب مملكة الدولة لصالح الخواص. وعلى إثر ذلك عقد المجلس البلدي يوم 4 أبريل 2014 دورة استثنائية 7 أبريل دورة استثنائية ناقش من خلالها هذا المشكل. ومن خلال هذا المشكل دورة أخذ 20 قرار. غادي نقرأ عليكم هذه المقررات. أولا، منازعة السلطة المحلية في موضوع شرعية الدورة الاستثنائية الثانية المنعقدة بتاريخ 7 أبريل 2014. ثانيا، في حالة الطعن في مقررات الدورة الاستثنائية الثانية المتعقدة بتاريخ 7 أبريل 2014 رجعوها لدى المحاكم المختصة. ثالثا، رفع ملتمس من أجل إلغاء قرار تفويض القطع الأرضية لدى الرسوم العقاري عدد 1587 صفر، والتي تعد عقار احتياطي استراتيجي حسب تصميم التهيئة المصادق عليه بموجب المرسوم عدد 345 بتاريخ فاتح أغسطس 2012 بفائدة الخواص. رابعا، مراسلة الوكالة الحضرية لوجدة من أجل عدم التأشير على شهادة التقسيم الخاصة بالعقار الاحتياطي الاستراتيجي، مطالبة بإعداد دراسة تقنية للعقار الاحتياطي الاستراتيجي، العمل على برمجة مرافق عمومية بالعقار الاحتياطي الاستراتيجي، ومراسلة القطاعات المعنية في الموضوع وفتح تحقيق متعلق بتفويض العقار الاحتياطي الاستراتيجي، المطالبة بإعفاء المسؤولين عن عملية تفويض العقار الاحتياطي الاستراتيجي المهنيين، تحسيس الرأي العام بالموضوع، تقديم استقالة أعضاء المجلس البلدي من الخطوة اللاحقة، دعوة المفوض القضائي الحاضر لإشغال هذه الدورة التوثيق بشرعيتها. 11، دعوة أعضاء المجلس القيام بزيارة بلدانية العقار الاحتياطي. 12، إشراك الوزارة المعنية في الاهتمام بمشروع وزارة التعليم العالي المندوبية السامية لإصلاح رعيات وزارة الشباب والرياضة، وتوجيه ملتمسات لهم حول برمجة مرافق عمومية للعقار الاحتياطي الاستراتيجي. 13، دعوة البرلمان الإقليمي لطرح سؤال شفوي بالبرلمان حول تفويض العقار الاحتياطي الاستراتيجي على كل من رئيس الحكومة، وزير المالية، وزير الداخلية. 14، مراسلة السادة رئيس الحكومة، وزير المالية، وزير الداخلية حول موضوع التفويض. 15، مراسلة رئيس الجامعة الحضرية للسيد سليمان شراع حول موضوع التفويض. 16، إعداد يوم دراسي تواصلي بحضور الصحافة المعنية. 17، دعوة إلى توفير لأعضاء المجلس البلدي لمدينة بركان أمام العمالة وإدارة مملكة الدولة. 18، برمجة موضوع تفويض العقار الاحتياطي الاستراتيجي ضمن جدول الأعمال والدورة. 19، دعوة إلى تضامن أعضاء المجلس الإقليمي ومجلس الجهة المنتمين للمجلس البلدي مع المجلس في مقررات طرحها كمخطط ضمن جدول أعمال المجلس الإقليمي والجهة. 20، دعوة البرلمان الإقليمي لحضور وقفة المزمعي تنظيمها. إذا هذا هما النقاط اللي كانوا القرارات. إذا زيادة على هذا الشيء كان اتصال كذلك بالسيد المدير العام لمملكة الدولة، وكان عندي اتصال به في الرباط السي عمر فرج، واللي فهم لي اللي هو راه الملف
هذا الملف هذا لا علاقة له بالملف. المعطيات اللي تعطيت لهم مش هذه المعطيات، من توقف على المعطيات تراجع عن القرار. إذن ورا كان مع اتصالات على بما يخص العقار نتاع الدولة اللي فيه سوناكوس، باش يكون إجراءات باش يقنع المدير تاع سوناكوس باش يدخل على هذيك الكيرة باش نديرو تما محطة طرقية. إذن هذا هما ورا طلب منا باش جميع الملفات تاع الدولة نعطوا جميع الملفات تاع الأرض الدولة اللي كاين من البركان باش يحلهم معنا. كان الأبواب راه مفتوحة ورانا الإشارة وبغيت نساعد مدينة بركان، قال لك أنا لا إشراك ديالي في هذه المهمة تاع الطفل، كان هذا الصراحة أتبرع خطير. إذن هذا هو اللي كان كذلك لقاءات بما يخص وزارة الإسكان بما يخص إعادة الهيكلات الأحياء الناقصات التجهيز، وكذا هما النقاط المهمة اللي كانت بين الدورتين. بصح كان انشغال هذا بما يخص المشاريع الكبرى والاقتصاد الكبرى، وكان السير العادي نتاع المجلس اللي كانت لا علاقة له بما يقوم به أعضاء المستشارين في الجامعة. خدت المسؤولية ديالها بانتظام، وجميع المصالح كانت خدامة بانتظام، واستثمارات ماشية بانتظام. إذا ما كان حتى شي عقالة نتاع الجامعة في هذه المدة بين 7 أبريل إلى هذا الوقت الحالي. إذا هذه هي اللي كانت نقدر نقول التدخل ديالي. كذلك أحيطكم علما بأن الإخوة علي عبد الله بالحاج تقدم الاعتذار لحق شرف وجده كرئيس الجهة، وهذا الدور كذلك زادت مع الزيارة الليمونة لصاحب الجلالة نصره الله للمنطقة الشرقية، واللي من خلاله دشنا البارحة المستشفى الجامعي اللي هو علامة بالنسبة للمنطقة الشرقية، الذي سيؤدي خدمات مهمة لهذه المنطقة، واللي الميزانية ديالو تفوق مليار درهم. إذا مشروع اللي هو مهم واللي غادي يعطي واحد الدفعة كبرى للصحة والتطبيق داخل هذه المنطقة الشرقية، ومن أحسن المستشفيات الجامعية داخل إفريقيا باش نعرفوها. إذا هنيئا للمنطقة الشرقية بهذا الاستثمار المهم اللي أعطى الانطلاقة ديالو صاحب الجلالة البارحة، ونتمنى الخير لهذه المنطقة الشرقية. كذلك هناك الأخ أحمد البادي اللي تقدم هو كذلك واحد الاعتذار لعدم حضور هذا الدورة لأسباب شخصية. إذا نمر ومن هذا بسم الله وعلى بركة الله، وتبقى لمادة 60 من الميثاق الجماعي والتأكد باستكمال الإصرار القانوني السيد الخليفة الأول يكون افتتاح إشغال الدورة العادية لشهر يوليو 2014. إذا النقطة الأولى المبرمجة. السيد الوزير اللجنة الإقليمية بالبركان أعطت أحد الخواص 47 هكتار في المزار الحضري المقابل باش تعوضوا أراضي فلاحية، وهذا شطر. لذا نسائلكم السيد الوزير عن الإجراءات المتخذة باش يحدوا من هذا التلاعب في الملك ديال الدولة، وشكرا. شكرا لكلمة السيد الوزير. عيسى شعب القرن كان هذا واقع. كاين واحد القانون ديال 1976 يتعلق باسترجاع الفلاحة الفلاحية ديال المستعمر. الاسترجاع ديالها فيها 74 هكتار جامعة المدار. جا واحد المواطن حط واحد النزاع قالوا دينا واحد 50 هكتار ديال شنو شحال من المحكمة قالوا المحكمة يخالف. يجينا باش نقولوا له 50 هكتار فلاحية، لقينا انه في الإطار مخطط صغير الرئيس خلق ديك الأرض ديال سوريا تسكرات هاد السنين ويجينا في الآخر. قلنا ودي كانت ديما نعوضوا ضبط اللجنه ديال الخبره حدات واحد العقارات 6 اللي كتكون تاهي في الاصل خصها تكون فلاحيه باش نعوضوها بالمواطن، لان حكمت المحكمه والدوله خصها تنفذ. ماذا خطا؟ وهذا خطا فادح ديال اللجنه، ونقولها هنا في البرلمان. تبين ان الاراضي ليست فلاحيه وان القيمه ديالها 50 هكتار، فدخلت الاداره وتم التنازل داك السيد تعود على الأراضي اللي تأخذها. وطلبنا وجبنا باقي الأرض اللي تبع الإصدار حيث لو 50 هكتار وقع عندنا ولا 90 هذا مش جميل. إذا كان خطأ وتم تحريره والدولة عليها نعمل على أن نقوم بتدبير المعقول ديال الدولة الشرعية. شكرا.
النائب بالضبط يفوت هذا الشهر المبارك ونزلتنا ونناقشوا هذا الرسالة وناقشنا مع ندرسوها في هذا. بالنسبة لملف تدبير المفوض للنظافة هذا يقول لكم شنو كاين النظافة درنا عدة اجتماعات ونحن معنا السبع اللي كانوا مزوج أنا كنناقشوا والأمور عندنا رئيس المجموعة كاع ما حاضرش إذا ملي ما كاينش المؤسسة المسؤولة على تدبير النظافة كاع من غادي تتكلم ما كاينش. دابا الشركه واخا كاين شركه اللي كثر خيرها هي راه خدامه بصح اللي ياثرها واللي يعطي لها مشروع واللي يعطي لها برنامج واللي يعطي واحد التنسيق معنا حنا كجماعات ما كاينش. راه في الحقيقه راه كيحشموا بينا الافكار ما تكلم معايا قلت لك انا ما درت معاك والو انا درت معاك مجموعه الجماعه هضر مع الرئيس هو يعطيني مشروع هما راه كيحشموا كيعرفوا بلي حنا كنخلصوا ديك المليار كيسمعوا لنا كيمشيو للاحياء كيمشيو فين كاين النقاط السوداء هما هو يقول لك انت كاع ما عندي علاقه معاك انت أنا عندي مع مجموعة ولهذا لابد في الميثاق الجماعي الجديد إن شاء الله يكون شي تغيير في هذا الإطار والنظافة بالنسبة لمجال الزراعة انتخاب على الأبواب خص المجلس المقبل نطلبوا منه باش ما يدخلش كاع مجموعة الجماعات في تدبير النظافة يدير الرسم. هذه المسائل خصها تكون وصاية بالنسبة للمجلس السابق وأختم بالنقطة الشخص نتاع الدياني يحدي الناس اخرين ندير خدمته انسانيه انا نقولها له انا راني وطني ما يخافش عليا انا نعطي له الدروس تاع الوطنيه يمشي يحدي الناس اخرين واش عباد الله يعيط للشباب يقول لهم اجي تكفروا وقفه احتجاجيه راه مصيبه راه مازال حنا غادي نطرحوا غادي يكون عندنا اجتماع على حزبي وراه غادي تكون وقفه عليه احتجاجيه يجي الامين العام وغادي راه في اخباره وراه غادي نديروا اللي يحرض ضدنا حنايا المناضلين وابناء مدينه بركان. كاين جمعيات اللي عمرها ما داروا جمعيات وهو سي باشا حاضر ووقعوا وفات الاجل القانوني ديالهم فات عندهم شحال هذه 10 سنين اللي دار جمعيه فيها واحد الكياس واحد الله يتبارك شي مصيبه وحده ما حتى واحد يجي من شي واحد يتبارك. التنميه البشريه جمعيه مشات كل شيء مشاو استقلوا بما في ذلك الامين المال وتعطلت له 20 مليون. اذا هو يوقع راسه كيقول لك هذاك احمد يرشم احمد اله فرا الامين المال المسائل خروقات ويجي يعطيو له يقول له طبع على 3 نتاع الناس. انا كنا ساكتين بصح دابا غادي نفتحوا ليطار غادي نفتحوهم انا بصح كاع هادشي والله ما يهمني انا اللي يهمني هو عدم احترام صاحب الجلال هذه اللي ما نسكتش عليها هذه غادي نوصلها فين ما بغات توصل. سيدنا جاي باش نوجدوا له العلامات ونزيدوا المدينه ونقولوا للشعب راه غادي يجي سيدنا الوجده وربما حتى حنا كنا نديروا واحد كانت على الاقل واحد 10 تاع التيران يهزوا ابناء مدينه بركان حتى حنا نعرضوا حتى ثلاث المرات ابناء مدينه بركان. هذا الشيء اللي كان خصو يدار ماشي نديروا وقفه احتجاجيه بدون احترام حتى شي مؤسسه من ما تحترمش المقدسات تاع البلاد الواحد يجمع الشغل. انا نقول الصراحه انا ما عندنا ما ندير البلديه الا راه يخطط باش يهرسني نقول له دابا ما نقدرش نقدم كاع ما يستناش الا راه يضيع وقتي باش انا ما نجيش المره الجايه كاع ما يصدعش راسه كاع ما نقدمش. انا اللي يهمني وهي المقدسات تاع البلاد احترام الله الوطن الملك اللي ما احترمش هذا ندخلوا فيه وشكرا. وإلى النواب المستشارين ورؤساء المصالح وموظفين المجلس الولاياتي. كما نرحب بالحضور الكريم. كما يعلم الجميع في التواجد ديال فريق النهضه البركانيه في هذه الدوره المنقره وبخصوص الملعب البلدي وكذلك نغتنم الفرصه من اجل التواصل مع الاعضاء المحترمين ديال المجلس البلدي اللي كيعتبروا الشريك الرسمي لفريق النهضه البركانيه والرياضه البركانيه. لتنوير الاخوان فان الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم تفرض على الانديه الممارسه داخل البطوله الاحترافيه الاولى برو A دفترا لتحملات احترافيه. في هذا الدفتر تحملات هناك شق مالي على الاقل كل نادي توفر على 14 مليون ديال الدرهم من الموارد الماليه متفقه مع الزياده كل سنه ب 20% الى غايه الوصول الى 20 مليون ديال الدرهم. الشق الثاني هو شق البنيه التحتيه. يجب على كل نادي التوفر على ملعب يسير ويسهر على الانشطه التي تزاول داخل الملعب وذلك من اجل تحمل المسؤوليه امام الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم وكذلك امام الجامعه الدوليه وهي الفيفا
ما بين قوسين لان الفريق اذا احتل احد المراتب الاولى في البطوله الوطنيه يمكن له يلعب بطولات افريقيه وبطولات عربيه. اذا هناك تحملات من الفيفا اللي خص تحاول بها فريق النضال بالكامل. وفي حاله خلاصه وفي حاله عدم استجابه الانديه لهذه التحملات سوف يكون مصيرها هو الاقصاء بالممارسه داخل البطوله الاحترافيه بروفانس. وشكرا.